بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا بحمد الله تعالى وفضله بالأمس بدأنا بالمدود في القرآن الكريم، وقلنا بأنها 9 لا عاشر لها، أولها الطبيعي، وقلنا بأن المدود في القرآن الكريم 9 لا عاشر لها. أولها الطبيعي وتكلمنا عنه، الثاني البدل وتكلمنا عنه، الثالث العوض وتكلمنا عنه، الرابع المنفصل وتكلمنا عنه، والمتصل وتكلمنا عنه. صاروا 5، واليوم بإذن الله تبارك وتعالى نتكلم عن المد السادس من المدود 9 في القرآن الكريم، وهو مد الصلة. انظروا بارك الله فيكم، لما نقول يا أيها، هاتان كلمتان أليس كذلك؟ يا آخرها حرف مد، أيها أولها همزة. لما نقول ما له أخلده، ما له أخلده، ما له آخرها حرف مد وهو الواو، لكنها غير مكتوبة. لو وقفنا عليها نقف ما له، بينما يا أيها نقف يا، فذاك مد منفصل. هذا اسمه مد الصلة. ما هي الصلة؟ الصلة لحرف الهاء، لأن حرف الهاء ضعيف جدا. مر معنا في المخارج، مهموس، منحوس، ايش كمان، متعوس، رخو، تشتوش، يعني كل الصفات الضعيفة في حرف الهاء. فيقوونه بواو بعده أو ياء. إنه على رجعه، انتبهتوا، هو هي، يقوونه بهذه الصلة. لذلك هذه مد الصلة في علم التجويد هو إشباع الضمة في هاء الضمير أو إشباع الكسرة. إشباعها يعني تطويلها. نرى على اللوحة هو صلة هاء الضمير للمفرد. لما نقول المفرد خرج المثنى والجمع. الغائب هو، خرج المتكلم وخرج المخاطب. الضمائر 3، متكلم أنا، ومخاطب أنت، وغائب هو. انتبهنا؟ إذن هو للمفرد، الغائب المذكر. لما قلنا المذكر خرج المؤنث. صلتها بماذا؟ صلتها الضمير، صلتها بماذا؟ بواو إن كانت الهاء مضمومة، وبياء إن كانت الهاء مكسورة. ما هو الشرط؟ بشرط أن تقع بين متحركين. يجب أن تكون الهاء قبلها متحرك وبعدها متحرك. إذا اختل هذا الشرط ما في صلة. قبلها متحرك بعدها ساكن ما في صلة. قبلها ساكن بعدها متحرك ما في صلة. قبلها ساكن وبعدها ساكن ما في صلة. انتبهتوا؟ فقط إن كان قبلها متحرك وبعدها متحرك، بشرط أن تقع بين متحركين. نحو إنه، هل رأيتم الواو هذه؟ على رجعه. هل رأيتم الياء؟ هذه بيسمونها الياء المردودة إلى الخلف. الياء المردودة إلى الخلف. لقادر. أقسام مد الصلة. تقسم الصلة أيها الإخوة إلى قسمين، صغرى وكبرى. الصغرى ليس بعد الهاء همزة قطع، والكبرى بعد الهاء همزة قطع، بس شيء بسيط. الصغرى مثل ماذا؟ ما له وما كسب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. انتبهنا؟ وأمه وأبيه، هي وأبي، هذه الصلة. لكن إن وقفنا نحذف الواو.
ونحذف الياء فنقول ماله وأمه. قولوا ورائي بصوت واحد: ماله وما كسب. ماله وما كسب. ماله وأمه وأبيه. وأمه وأبيه. وأمه. بس هذا هو الصلة الصغرى. الكبرى بعد الهاء همزة قطع، نحو يحسب أن ماله أخلده. انتبهتوا؟ لا انظروا هذه الواو وقبلها مضموم، يعني هذا حرف مد. أخلده همزة قطع، يشبه المد المنفصل، يشبه قوا أنفسكم، لكن الفرق أن قوا الواو أصلية، هنا الواو واو صلة، لو وقفنا تذهب نقول ما له. انتبهتم؟ كذلك الأمر بالنسبة للياء: إلى طعامه أن، مثل في أنفسكم. عرفتوا كيف؟ لكن الفرق في أنفسكم لو وقفنا على الأول نقول في، وهنا إن وقفنا على الأول نقول إلى طعامه، ما تذهب الياء. هل أدركنا الفرق؟ طيب، هذا الصلة الصغرى يمد مثل المد الطبيعي، حركتين: ماله وما، كما نطقناها منذ قليل، وأمه وأبيه. أما الثاني هذا الصلة الكبرى فيمد كالمنفصل لأنه يشبهه. إن كنا نمد المنفصل 4 نمد الصلة الكبرى 4، إن كنا نمد الصلة المنفصل 5 نمد هذا 5، وإن كنا نمد المنفصل حركتين لحفص من طريق الطيبة أيضا نمد هذا حركتين، ويبقى اسمه صلة كبرى. لو مددنا حركتين يبقى اسمه صلة كبرى لوجود الهمزة بعد الهاء. واضح؟ مقدار مد الصلة الصغرى: تمد الصلة الصغرى بمقدار حركتين وتلحق بالمد الطبيعي، نحو إنه على، تقرأ إنه على، رجعه لقادر، تقرأ هكذا رجعه لقادر. هذه الآن تكلمنا عنها. مقدار الصلة الكبرى: تمد الصلة الكبرى بمقدار 4 أو 5 حركات وتلحق بمن؟ بالمد المنفصل. ما له أخلده تمد إما 4 أو 5. إلى طعامه أن أيضا. يلا قولوا ورائي: ما يحسب أن ما له أخلده. يحسب أن ما له أخلده. مدوا كمان: ما له أخلده. ما له أخلده. إلى طعامه أن. إلى طعامه أن. بس هذه الصلة الصغرى والكبرى. صعب؟ تنبيه: يكون مد الصلة في الوصل لا غير، فإذا وقفنا نقف بالسكون. يعني ماله كيف نقف عليها؟ ماله. إلى طعامه كيف نقف عليها؟ إلى طعامه. ثانيا: ليس في الأمثلة التالية ولا فيما يماثلها مد صلة. ليه؟ لانعدام الشرط. يلا، فيه هدى، لماذا ما في صلة؟ لأن قبل الهاء ساكن، بعدها متحرك، لكن قبلها ساكن وهو الياء. هذه الياء شايفينها؟ فيه هدى، هذه الهاء هاء الضمير قبلها ساكن بعدها متحرك. طيب، يعلمه، ايش هذه؟ يعلمه الله، كمان ما فيها صلة. ليه؟ لأن قبلها وبعدها ساكن. اسمه المسيح ما فيها صلة. ليه؟ لأن بعد الهاء ساكن. انتبهتوا كيف؟ نعم.
طيب أرجه وأخاه فألقه إليهم، هذه أيضا ما فيها، لأن قلنا هو صلة هاء الضمير بواو إن كانت مضمومة وبياء إن كانت مكسورة. طب هذه لا مضمومة ولا مكسورة، انتبهتوا؟ هذه لها يعني كلام ما بدي وجع لكم راسكم فيه. في النحو بيسموه العلماء التوهم. التوهم يعني أن العرب توهموا أن الهاء من أصل الفعل فسكنوه، كما تقول اذهب، اذهب فعل الأمر آخره سكون، فهنا هي الهاء هذه هاء ضمير، لكن من القبائل من يسكنه بيسموه التوهم، يعني كأنهم توهموا أنه من أصل الفعل فيقولون أرجه وأخاه فألقه إليهم. وممكن يكون لها تخريج ثاني أنهم أجروا الوصل مجرى الوقف، كلام لستم بحاجة إليه، لكن أنا ذكرته بس يعني من شان 4-5 أشخاص يجلسون في القاعة ممن هم متعمقون. يستثنى من قاعدة مد الصلة، أيوة هذه مهمة. هل رأيتم هذه القاعدة؟ سأعيدها. مد الصلة هو صلة هاء الضمير للمفرد الغائب المذكر بواو إن كانت الهاء مضمومة وبياء إن كانت الهاء مكسورة بشرط أن تقع بين متحركين. هذه القاعدة تنطبق على القرآن العظيم من أوله إلى آخره على رواية حفص إلا كلمتين. إلا إيه؟ كلمتين. كلمة لم تنطبق عليها القاعدة وفيها صلة، وكلمة انطبقت عليها القاعدة ولا صلة فيها. واضح؟ الكلمة الأولى لم تنطبق عليها القاعدة لسكون ما قبل الهاء وفيها صلة، وهي في سورة الفرقان ويخلد فيه مهانا، المفروض أن تكون فيه مهانا لأن قبل الهاء ساكن وهو الياء، لكن حفصا رواها فيه مهانا مشبعة بياء لفظية في الوصل، أما إن وقف فيه. تمام؟ واضح ولا في غموض؟ الكلمة الثانية بالعكس انطبقت عليها القاعدة، يعني قبل متحرك وبعد متحرك، لكن حفصا رواها بدون صلة، وهي قوله في سورة الزمر يرضه لكم وإن تشكروا يرضه لكم. كان المفروض أن يقول ماذا؟ يرضه لكم، لكنه رواها يرضه لكم. هل لهذا تعليل؟ نعم له تعليل، لكن بعدين في المستقبل. طيب سأل أنطق ثم تنطقون خلفي بصوت واحد. ويخلد فيه مهانا، ويخلد فيه مهانا. وإذا وقفنا ويخلد فيه، ويخلد فيه. الثانية يرضه لكم، يرضه لكم. وإن وقفنا يرضه. يرضه. صعبة؟ تنبيه: تعامل العرب هاء هذه، يعني كلمة هذه، معاملة هاء الضمير من حيث الصلة وعدمها، نحو هذه بضاعتنا. هذه الهاء ليست للمفرد المذكر الغائب، هذه بضاعتنا، لكنهم عاملوها المعاملة ذاتها. انتبهتوا كيف؟ فتقرأ هذه بضاعتنا. هذه بضاعتنا، يعني تعامل معاملة الصلة الصغرى. الكلمة اللي بعدها هذه أمتكم. هذه أمتكم، هذه صلة كبرى، تعامل معاملة إيه؟ الصلة الكبرى، مع أن الهاء ليست هاء ضمير، ضمير غائب مفرد مذكر يعني. طيب هذه الشجرة. هذه الشجرة أيضا لا صلة فيها. ليه؟ لأن ما بعد الهاء ساكن، ما بعد الهاء ساكن. وضح؟ خامسا
الكلمات عفوا الهاء في الكلمات التالية وما ماثلها ليست من هاء الضمير، وإنما هي هاء سكت تلحقها العرب آخر بعض الكلمات لبيان حركة الحرف الأخير منها، وتقرأ في رواية حفص عن عاصم ساكنة وصلا ووقفا، وهي في سورة البقرة يتسنه. انتبهتوا؟ هذه الهاء هذه هاء سكت، أصل الفعل يتسنى. انتبهتوا كيف؟ لم يتسنه، لم يتسنه وانظر، لم يتسنه وانظر فبهداه مقتده، فبهداه مقتده، فبهداه مقتده قل لا، فبهداه مقتده قل لا، كتابيه، كتابيه، كتابيه إني، كتابيه إني، حسابيه، حسابيه، حسابيه فهو في، حسابيه فهو في، ماليه، ماليه، ماليه هلك عني، ماليه هلك عني. وفيها وجه ثاني سيأتي معنا، سلطانية، سلطانيه، سلطانية خذوه فغلوه، سلطانيه خذوه فغلوه، ماهية، ماهيه، ماهية نار حامية، ماهيه نار حاميه. انتبهنا؟ هذه الهاء بعض العرب يلحقونها بآخر بعض الكلمات، والسبب بيان حركة الحرف الموقوف عليه. ما هي؟ لولا الهاء هذه لوقفنا عليها ما هي. انتبهتوا كيف؟ ما هي، لكن لبيان حركة الحرف الموقوف عليه العرب يقولون ما هي. نعم. هذا من حيث الإعراب، لكن فيها معنى بلاغي نسأل الله العافية. يعني المؤمن والكافر يوم القيامة بيكون قلبه يدق، المؤمن فرحا والكافر حزنا، ولما يدق القلب بسرعة يسرع النفس، يسرع النفس. هذا كلنا نشعر بذلك، أليس كذلك؟ ها اقرأوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه، يعني فيها معنى نفسي. وكمان الثاني يقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدري ما حسابيه، يعني عم يقولها وهو يلهث. انتبهتوا كيف؟ هذا معنى بلاغي. أما الإعراب كما ذكرت لكم هاء سكت. سادسا الهاء في الكلمات التالية وما ماثلها من أصل الكلمة، وليست هاء ضمير، مثل وجه أبي، وجه فألقوه على وجه أبي، وجه هذه الهاء من أصل الكلمة وليست هاء ضمير. فواكه كثيرة أيضا هذه الهاء من أصل الكلمة ليست هاء ضمير. لم ينتهي لنسفعا، هذه الهاء من أصل الفعل، الفعل انتهى ينتهي. انتبهتوا كيف؟ نعم. وضح؟ يعني جمعنا أطراف هذا الموضوع كله ورتبناها ولله الحمد والمنة. طيب، دائما في آخر البحث نتكلم عن كيفية ضبط ذلك في ضبط المصحف. علامة مد الصلة الصغرى في ضبط المصحف، لاحظوا نقول ضبطها ما نقول رسم. فرقوا بين الرسم والضبط. الرسم جسم الحرف، جسم الحرف هذا شو اسمه؟ علم الرسم، هذا نبوي، نبوي هكذا كتب بين يدي رسول الله. أما الضبط فهي علامات زائدة زادها أئمتنا لإعانة القارئ على القراءة، ليست نبوية بل هي اجتهادية. انتبهتوا كيف؟
فعندنا فيما يتعلق بخط المصحف علمان، علم الرسم وعلم ايه؟ الضبط. فهنا في اللوحة نقول ماذا؟ ضبط المصحف. علامة مد الصلة الصغرى في ضبط المصحف وضع واو صغيرة بعد هاء الضمير المضمومة هكذا، ووضع ياء صغيرة مردودة إلى الخلف بعد هاء الضمير المكسورة هكذا. واضح؟ علامة مد الصلة الكبرى في ضبط المصحف هي وضع علامة المد فوق واو أو ياء الصلة هكذا. انظروا، هذه واو الصلة وهذه علامة المد، وهذه ياء الصلة وهذه علامة المد. انتبهتوا؟ سنتكلم عن علامة المد إن شاء الله في المستقبل، كيف تطورت وكيف صارت بهذا الشكل. واضح؟ نأخذ فاصلا دقيقة وأنهينا المد السادس. ما هو المد السادس؟ الصلة بنوعيها، الصلة بنوعيها. وسنتكلم على اللازم، هذا بحاجة إلى أن تكونوا يعني خذوا هواء، شهيق زفير شهيق زفير. ها؟ المد اللازم أمره سهل جدا جدا، هو أن يأتي حرف المد وبعده حرف ساكن سكون أصلي بس. هو أن يأتي حرف المد وبعده حرف ساكن سكون أصلي. ما معنى سكون أصلي؟ وصلا ووقفا. هذا معنى أصلي. سكون أصلي ما معناها؟ وصلا ووقفا. يقابله السكون العارض الذي يكون فين؟ في الوقف، وفي الوصل غير موجود، مثل تعملون نقف عليها تعملون، فهذا السكون تعملون هذا سكون عارض. بينما اللام في ولا الضال، هذه اللام ساكنة إن وقفت على ولا الضالين أو وصلتها. انتبهتوا كيف؟ فإذا جاء حرف مد وبعده سكون أصلي هذا اسمه مد إيه؟ لازم. لماذا سمي لازما؟ لأن العلماء اتفقوا على مده، ما أحد يقصر أبدا، واتفقوا على مقداره. انتبهتوا كيف؟ بينما المد المتصل اسمه واجب، اتفقوا على مده لكن اختلفوا في مقداره. منهم من مدوا 3 4 5 6، لكن اللازم كلهم ايه؟ اتفقوا على مده واتفقوا على مقداره. وضح الفرق بين اللازم والواجب؟ نرى على اللوحة المد اللازم هو أن يأتي حرف المد وبعده حرف ساكن سكونا أصليا. ما معنى أصليا؟ بين قوسين وصلا ووقفا. نحو الصاخة الضالين أتحاجوني. أتحاجوني فيها مدان لازمان. انتبهتوا؟ أتحاج هذا الأول، جون هذا الثاني. الآن انتبهنا؟ صاد نون حاميم طاسيم ميم، هذه كلها مدود ايه؟ لازمة. سنقرأها مع بعض. أقرأ ثم تقرؤون خلفي بصوت واحد. الصاخة الصاخة ولا الضالين ولا الضالين أتحاجوني أيوة، لا تنسوا النون المشددة. الآن صاد نون حاميم
حميم طاسيم ميم صعبة. أقسام المد اللازم، هذه الأقسام لا تقدم ولا تؤخر، بس للعلم بالشيء، للعلم بالشيء. كل اللازم 6 حركات. اللازم بكل أنواعه كم حركة؟ 6. عرفتوا؟ لكن قسمه العلماء ونحن نتبعهم لنفهم. منه ما يكون في كلمة، ومنه ما يكون في حرف من الحروف المقطعة التي ابتدأ الله عز وجل بها بعض السور، ومنها ما يكون بعد حرف المد سكون، ومنها ما يكون بعد حرف المد تشديد، والتشديد ينفك إلى كم حرف؟ إلى حرفين، ساكن فمتحرك. وضح؟ هل يغير على مقدار المد؟ لا يغير. المد اللازم بكل أنواعه كم حركة؟ 6. أقسام المد اللازم إما أن يكون في كلمة قرآنية، وإما أن يكون في حرف من الحروف المقطعة التي ابتدأ الله عز وجل بها بعض السور. والذي في كلمة نوعان، إما أن يكون مخفف يعني ساكن وفقط، أو يكون مشدد بسموه مثقل. مخفف مثقل. الآن لاحظوا بأن اللام ساكنة ما غير مشددة. قولوا ورائي الآن. والصاخة قرأناها منذ قليل. اللازم الحرفي اللي في الحروف المقطعة ممكن يكون مخفف مثل ميم، الميم الأخيرة ساكنة، بينما طاسيم مي هذه الميم ايش؟ مشددة، فبسموه مثقل. اسم فقط اسم، لكن الحركات 6. انتبهنا؟ مقدار المد اللازم، يمد اللازم بكل أقسامه بمقدار كم؟ 6 حركات، أو نقول بمقدار 3 أضعاف المد الطبيعي. انتبهنا كيف؟ يعني حتى كمان ما نبالغ في الطول. نحو كذا كذا كذا، هيدي كلها قرأناها. أيوة، الحروف المقطعة في كتاب الله عز وجل. هذه بدها قهوة. قهوة البن حلال ما نهى الناهون عنها، كيف تدعى بحرام وأنا أشرب منها؟ هذا البيت للشيخ عبد الغني النابلسي رحمه الله، كان حيا قبل 450 سنة. أيها الإخوة الكرام، انتبهوا قليلا. ابتدأ ربنا جل جلاله 29 سورة في القرآن الكريم بحروف مقطعة لا ندري ما معناها، لا ربنا أخبرنا ولا نبينا صلى الله عليه وسلم شرحها لنا. فحظنا منها أمران: الأمر الأول أن نؤمن أنها كلام الله، والأمر الثاني أن ننطقها كما وردت، لا نزيد ولا ننقص. بس واضح؟ نرى على اللوحة ابتدأ الله عز وجل 29 سورة في القرآن الكريم بحروف مقطعة، الله أعلم بمعناها. حظنا منها أولا الإيمان أنها كلام الله، ثانيا تلاوتها كما وردت. عدد الحروف المقطعة في القرآن الكريم 14 حرفا يجمعها نص حكيم قطعا له سر. يعني اللي جمع العبارة والله الله يرضى عليه، موفق، مو من عنده، يعني الله لها أحلى من صله سحيرا من قطعك. الشيخ سليمان الجمزوري قال: ويجمع الفواتح 14 صله سحيرا من قطعك ذا اشتهر. هذه أجمل بكتير. تلك معناها إذا واحد قطعك يعني جافاك هكذا، فأنت ادعي له وقت السحر، صله سحيرا. سحيرا هذا تصغير لوقت السحر. من قطعك، هي المفروض من قطعك، لكن من أجل الوزن الشعري يقول قطعك. والله أجمل بكتير.
هذه الحروف المقطعة نص وحكيم، والحكمة هي وضع الشيء في محله. قطعا له سر، يعني ليس عبثا، حاشا أن يكون في كلام ربنا عبث. هذه الأحرف 14 تقسم إلى 4 مجموعات. إلى كم مجموعة؟ 4 مجموعات. المجموعة الأولى فيها حرف واحد وهو ألف. ألف فيها مد؟ ما فيها مد. ماذا نمد؟ ألف، همزة مفتوحة، لام مكسورة، فاء ساكنة، ألف، ما فيها مد. المجموعة الثانية فيها 5 أحرف جمعوها بقولهم حي طهورا، تنطق على حرفين، كل واحد من هذه ال5 ينطق على كم حرف؟ على حرفين. حي طهورا، حا، طا، ها، را، انتبهنا؟ يا، هذه ال5 هكذا. في القرآن هكذا تنطق. في اللغة تنطق غير مهموزة وتنطق مهموزة. يعني في اللغة لا في القرآن لك أن تقول ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء، ولك أن تقول ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء. هذا صحيح وهذا صحيح في اللغة. أما في القرآن فلم ترد مهموزة أبدا، فلا يقال طاء هاء، وإنما يقال إيه؟ طه، ولا يقال ياء سين، بل يقال ياسين. انتبهنا؟ بدون همزة. كم حرف؟ 5، كل واحد منها ينطق على حرفين فيه مد طبيعي. مد ايش؟ طبيعي. هي المجموعة الثانية. المجموعة الثالثة سنقص لكم، هذه سنقص لكم 7. هذه ال7 كل واحد منها ينطق على 3 أحرف، أوسطه حرف مد، فيمد مدا لازما 6 حركات. إن كان غير مشدد فهو مخفف، وإن كان مشدد فهو مثقل. صعبة؟ بقي حرف واحد وهو عين. عين ورد في أول مريم وأول الشورى. عين يعني ياء ساكنة قبلها مفتوح وبعدها سكون أصلي، ليس سكون عارض، لأنه ما معنى الأصلي؟ وصلا ووقفا. ماذا نفعل بهذا المد؟ هذا المد روي لنا 4 حركات و6 حركات. قال إمامنا الشاطبي: وفي عين الوجهان والطول فضلا. طيب ماذا نقول عنه؟ بعض المصنفين قالوا لازم. طب كيف لازم يمد 4؟ أنا عندي أنه ملحق بمد اللين، ليس مد لين، ملحق بمد اللين. ليه؟ أولا حرفه حرف لين، ثانيا يمد 4 و6 ومن طريق الطيبة حركتين، فصار حركتين و4 و6، فإلحاقه باللين أولى من إلحاقه بمن؟ باللازم. والله تعالى أعلى وأعلم. نرى على اللوحة جاءت الحروف المقطعة 14 في القرآن الكريم على 14 هيئة. والله شيء يا أخواننا ما يعني يجعل العقل يقف، يعني تشعر أنك أمام شيء ولا تلمس شيئا. عدد الحروف الهجائية كم؟ 29، وعدة الحروف للهجاء 29 بلا امتراء. طيب جاءت هذه الحروف في 29 سورة، فقط إشارات، لكن في شيء ملموس ما في. عرفتوا كيف؟ طيب عددها 14، جاءت على 14 هيئة. الله، شيء ملفت للنظر. طب ما وراءه؟ لا أدري. وال14 هي نصف الأحرف الأبجدية، الهجائية 29، الأبجدية 28، نصف 28 14. إلى ماذا يرمز هذا؟ والله لا أدري. ولو جلسنا أنا وأنتم مئات السنين نفكر لن نصل إلى شيء.
إلا أن يقول لنا من أنزل القرآن أردت بذلك كذا، وهذا غير موجود. فلا تتعبوا أنفسكم في البحث عن معناها. أنا والله مرة اجتمعت بشخص بقي بينه وبين الجنون شعرة، والله، لأنه جلس يشتغل بهذه ويريد أن، يا أخي هذا باب مغلق. ألم تقرأ قوله تعالى هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. ثم قال الله وما يعلم تأويله. تتأدب ونقول ماذا؟ سمعنا وأطعنا. كما قال ربنا والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من كل، يعني المحكم والمتشابه، هي معنات كل من عند ربنا، ربنا لا تزغ قلوبنا. فمن الزيغ ومن الضلال أن يتبع الإنسان أشياء لا دليل عليها. عرفتوا كيف؟ هذا الرجل، يعني هذا الكلام قديم، يمكن صار له 30 سنة تقريبا، لا أدري ماذا فعل به الزمان. أرجو أن يكون قد يعني رجع وابتعد عن هذه الأشياء، وإلا فالذي يخوض هذا الباب يخشى عليه بسوء الخاتمة، نسأل الله العافية. انتبهتوا كيف؟ الواحد بده يتأدب مع الله عز وجل ومع ما ورد. الذي فسره رسول الله أخذنا به، والذي سكت عنه رسول الله نسكت عنه كما سكت. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. إذن نرجع إلى اللوحة مرة ثانية. هذه الحروف نص حكيم قطعا له سر جاءت وهي 14 حرفا على 14 هيئة كما ترون: ألف لام ميم، ألف لام ميم صاد، ألف لام را، ألف لام ميم را، كاف ها يا عين صاد، طه طا سين ميم، طا سين يا سين صاد حاميم، حاميم عين سين قاف، قاف نون. سنتدرب عليها الآن واحدا واحدا ونبين ما فيها من المدود واحدا واحدا حتى نكون قد أتقنا هذا الباب، أتقنا تمام. أما ألف لام ميم فذكرت منذ قليل ألف لا مد فيها لأنها همزة مفتوحة، لام مكسورة، فاء ساكنة. ألف لام لام آخرها ميم، لام ميم أولها ميم، فالتقى ميمان نضرب الأولى في الثانية فيصير عندنا ميم مشددة تحتاج إلى غنة ممطوطة أكمل ما تكون. وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شددا. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام ميم صاد. لاحظوا أننا فخمنا الصاد صا، ولاحظوا أننا قلقلنا الدال صاد، فنطبق كل أحكام التلاوة عليها. ألف لام را. ألف لام را. ألف لام ميم را. ألف لام ميم را. مرة ثانية. ألف، لا أنا لوحدي. ألف لام ميم را. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. كاف هذا لازم حرفي مخفف 6 حركات. ها يا طبيعي طبيعي. عين ملحق بمد اللين، لنا أن نمده 6 ولنا أن نمده كم؟ 4. سنمده أول 6 بعدين 4. صاد لازم حرفي مخفف 6 حركات.
الآن سنمد عين كم حركة؟ لقول الشاطبي والطول فضل. كاف ها يا عين صاد. لا بد من إخفاء النون عند الصاد. عين، لا تنسوها. كاف ها يا عين صاد. أربعة. الآن سنمد عين أربعة. كاف ها يا عين صاد. كاف ها يا عين صاد. صعبة. طه. مدان طبيعيان. طاسيم ميم. طا طبيعي. سيم هذا لازم حرفي مثقل لأنه بعده مشدد. ميم لازم حرفي ايه؟ مخفف. طاسين. طا طبيعي. سين لازم حرفي شو؟ مخفف. ياسين. صاد. حميم. حميم عين سين قاف كتبت مفصولة هكذا كما ترون. ومن القراء من يعدها آية ومن القراء من يعدها آيتين. العد الكوفي حفص نحن الذين نتبعه كوفي من الكوفة يعدونها آيتين. حميم آية وعين سين قاف آية. لكن الذي شافهنا به المشايخ هو أن تنطق كلها مع بعض. انتبهتوا كيف؟ سأقرأها مع بعض وأمد عين 6 حركات. حميم عين سين قاف. حميم عين سين قاف. ومثلها 4 حركات. قاف لازم حرفي مخفف. نون 6 حركات لازم حرفي مخفف. صعبة؟ بهذا نكون قد استوعبنا جميع ايش؟ الأحرف المقطعة في 29 سورة في القرآن الكريم، ما تركنا شيئا منها. انتبهتوا كيف؟ مرة كنت في صلاة الجمعة انتظر الخطيب والذي إلى جانبي من عوام المسلمين، فعادة المسلمين ولله الحمد يقرؤون الكهف يعني فأنهى الكهف ولم يأتي الخطيب بعد، فقلب الصفحة ودخل على إيه؟ على ما فقال كهي عصر ذكر رحمة ربك عبده. الحق معه يعني ما تلقاها من أحد، ما أحد علمه كيف تنطق، هي بالنسبة له كهي عصر. المدود الواقعة في الحروف المقطعة شرحتها لكم منذ قليل ونمر عليها. تقسم الحروف المقطعة من حيث المد الذي فيها إلى 4 مجموعات. ألف ولا مد فيها، ليه؟ لعدم وجود حرف مد. ثانيا حي طهر، ينطق كل منها على حرفين ثانيهما حرف مد ويمد بمقدار إيه؟ حركتين مدا طبيعيا هكذا. حا يا
طا ها را ثلاثة. سنقص لكم. ينطق كل منها على 3 أحرف أوسطها حرف إيش؟ مد. يمد بمقدار 6 حركات مدا لازما، هكذا سين نون قاف صاد لام كاف ميم. شرحناها وقرأناها وتدربنا عليها. رابعا حرف عين، ينطق على 3 أحرف لكن أوسطها شو؟ حرف لين مو حرف مد، لأن ما قبل الياء مفتوح. ويمد بمقدار 4 أو 6 حركات من طريق الشاطبية، ويلحق بمد اللين، وذلك في كاف هاء عين صاد حا ميم عين سين قاف. صعبة؟ تنبيه: يقرأ التالي للقرآن الكريم أسماء الحروف المقطعة لا الحروف نفسها. فمثلا ألف لام ميم تقرأ هكذا، ألف لام ميم، فنحن نقرأ أسماء الحروف لا الحروف. لو قرأنا الحروف لقلنا ألم، ولا قلنا كهيعص مثل صاحبنا هذا. كاف ها يا عين صاد تقرأ كاف ها يا عين صاد، نقرأ أسماء الحروف. نون تقرأ هكذا نون. إذا ما الذي نقرأه؟ أسماء الحروف وليس الحروف. على القارئ أن يطبق أحكام التجويد على الحروف المقطعة، فيدغم ويخفي ويقلقل ويفخم ويرقق كما ذكرنا منذ قليل. خلاصة البحث: 4 مجموعات. المجموعة الأولى فيها حرف واحد، ما هو؟ ألف، لا مد فيه. حي طهرة يمد حركتين مد طبيعي. سنقص لكم يمد 6 حركات مد إيه؟ لازم. عين 4 أو 6 ملحق بمد اللين. صعبة؟ قلنا في تعريف المد اللازم هو أن يأتي حرف المد وبعده حرف ساكن سكون أصلي، وبينا ما معنى سكون أصلي، يعني وصلا ووقفا. طيب افرض أنه سكون ما هو أصلي، يعني سكون بسبب الوقف، لأن العرب تقف بالسكون. العرب تقف بالسكون. يعملون، ماذا تقول العرب؟ يعملون. انتبهنا كيف؟ فإذا كان السكون أصلي وقبله حرف مد، ما العمل؟ روي لنا ذلك ب3 طرائق. الطريقة الأولى أن يقصر حركتين عادي كأنه لم يأتي سكون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. شايفين؟ كأنه إيه؟ كأنه وصل. وروي لنا تطويله 6 حركات كاللازم، وروي لنا 4 حركات، يعني لا قصر ولا إيه؟ ولا طول، توسط. طبعا أيها الإخوة، قراءة القرآن، احفظوا هذه القاعدة أو اكتبوها: قراءة القرآن العظيم مبنية على التناسب. قراءة القرآن العظيم مبنية على التناسب. لما تكلمنا عن مقياس الغنى قلنا بأنه يتناسب مع سرعة القراءة. لما تكلمنا عن مقادير المدود قلنا بأن المدود صحيح 6 حركات وصحيح 4 حركات، ولكنها تتناسب مع سرعة القراءة. فهنا أيضا لما الإنسان عم يقرأ حدر، أي المقادير ال3 في العارض للسكون يناسبه؟ القصر. انتبهتوا كيف؟ لما عم يقرأ بالتدوير وهو التوسط يناسبه التوسط 4 حركات. لما عم يقرأ بالهدوء والتؤدة والبطء يناسبه الطول. القراءة دائما مبنية على التناسب. انتبهتوا أيها الإخوة؟ نرى على اللوحة المد العارض للسكون هو أن يأتي حرف المد وبعده حرف ساكنا سكونا عارضا. طب ليش؟ شو السبب؟ بسبب الوقف. نحو البيان، هي في الوصل البيان، علمه البيان.
لكن لما نقف ماذا يحدث للنون؟ تسكن. تعملون، لما نقف ماذا نقول؟ تعملون. نستعين، لما نقف الضمة تتحول إلى إيه؟ إلى سكون. نرى على اللوحة ويمد العارض للسكون بمقدار حركتين أو 4 أو 6، والأولى للقارئ أن يقصر العارض في الحدر ويوسطه في التدوير ويطوله في التحقيق. ليه؟ لتتناسب القراءة، لتتناسب القراءة. طيب، أنا علمت أن العارض للسكون يصح حركتين و4 و6. هل يصح أن أقول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين؟ ما بصير يا أخي، ما بصير. قصرت الأول في هذا المجلس، كمله بالقصر. والسط الأول من العارض للسكون في هذا المجلس كمله بالتوسط. بدأت الكلمة الأولى بالطول، كمل المجلس بالطول. وفي مجلس آخر أو في الركعة الأخرى افعل ما شئت، لكن واللفظ في نظيره كمثله يجب أن تكون مطبقة دائما. نرى على آخر سطرين في اللوحة: وإذا ابتدأ القارئ تلاوته بأحد المقادير الثلاثة السابقة للمد العارض للسكون فعليه أن يستمر على ذلك المقدار إلى أن ينهي تلاوته. واضحة؟ المد التاسع والأخير، هذا المد يشبه العارض للسكون، يشبهه جدا، لكن ذاك حرفه حرف مد، هذا حرفه حرف لين. انتبهتوا؟ المد العارض للسكون ألف ساكنة مفتوح ما قبلها، واو ساكنة مضموم ما قبلها، ياء ساكنة مكسور ما قبلها. هذا واو ساكنة مفتوح ما قبلها، ياء ساكنة مفتوح ما قبلها، لكن الحرف الذي بعده ساكن عروضا بسبب الوقف. نرى على اللوحة: هو أن يأتي حرف اللين، مو حرف المد، وبعده حرف ساكن سكونا عارضا بسبب شو؟ الوقف. نحو نوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، خوف، قريش، البيت. ويمد اللين بمقدار 2 أو 4 أو 6، والأولى نفس الكلام. لاحظين تنبيه: إذا ابتدأ القارئ نفس الكلام، نفس الكلام في اللين الذي قيل عن العارض للسكون. بقي أن تعلموا شيئا، وهو أن اللين هذا محمول على العارض للسكون. محمول عليه يعني مشبه به، هذا مشبه وذاك مشبه به العارض للسكون، وبالتالي لا يصح أن يكون هذا أطول من ذاك. يعني ما بصير أنا أقول العارض للسكون تعملون حركتين ثم أقول قريش، ما بصير. المشبه لا يكون أطول من المشبه به. إن قصرنا اللين هذا لنا في العارض للسكون حركتين أو 4 أو 6. إن وسطنا هذا 4 حركات لنا في العارض للسكون 4 أو 6. إن طولنا هذا لنا في العارض للسكون 6. ولو عكسنا نقول: إذا قصرنا العارض للسكون فليس لنا في اللين إلا القصر. إذا وسطنا العارض للسكون لنا في اللين التوسط والقصر. إذا طولنا العارض للسكون لنا في اللين الطول والتوسط والقصر. ما قلته سنراه، اجتماع العارض مع اللين. هذه اللوحة ملخص لما قلته الآن. إذا اجتمع في التلاوة مد عارض للسكون مع مد اللين فيجب أن يكون مقدار اللين مساويا أو أقل من العارض. إذا مد القارئ العارض حركتين شو بمد اللين؟ حركتين. إذا مد العارض 4 شو بمد اللين؟ حركتين أو 4. إذا مد العارض 6 بمد اللين حركتين أو 4 أو 6. انتبهتوا؟ والعكس الذي ذكرته منذ قليل. أخطاء تقع عند نطق أحرف المد. أولا تطويل زمن المد الطبيعي زيادة عن حده، وخاصة عند إنهاء التلاوة. بعض إخواننا وخاصة خطباء الجمعة بيقرأوا سورة سبح اسم ربك الأعلى
وبآخرها بيقول لك إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. لك شو هاد موسى؟ شو هاد يا أخي؟ هذا مو عارض للسكون، هذا ما الطبيعي. موسى حركتين حركتين. انتبهتوا كيف؟ يعني صرفت على عمرك وتعبت وتعلمت القرآن الحديث والفقه وتخطب بالمسلمين، ثم تنزل إلى المحراب يوم الجمعة وتخطئ في سور من جزء عما. والله غير لائق، غير لائق. لازم الأئمة وخطباء الجمعة يعمل لهم، وهذا اقتراح مني، ما أدري الوضع أنا في الشيشان، لكن إن لم يكن لهم يعني اختبار في التلاوة، أن يعمل لهم اختبار في التلاوة خطباء الجمعة. انتبهنا؟ فإن وجدوا جيدين توكلنا على الله، وجد عندهم قصور يعمل لهم دورة مع أحد الأساتذة الفضلاء، الشيخ شميل ولا أي أحد من المشايخ الفضلاء. ثانيا، الخطأ الثاني تقصير زمن المد الطبيعي حتى يتحول المد إلى حركة من الحركات، نحو قال ربنا، بيقول لك قال ربنا. طب قال ربنا صار كأن القائل إيه؟ واحد. لمردودون في الحافرة، لمردودون، لمردودون. انتبهنا؟ وطور سنين، سنين صارت جمع سنة، سنة تجمع على سنين، ليس الأمر كذلك. هذا الجبل اسمه سينين بوزن فيعيل، هكذا اسمه. انتبهتوا كيف؟ فلا يصح أن نقول سنين، سنين هكذا وكأنها جمع سنة. ثالثا، تطويل مقادير المدود كالمتصل واللازم والعارض عن حدها المقرر إلى الإفراط، وقد أكثر الأئمة من النهي أو عن النهي من النهي عن ذلك. واضح؟ المتصل له مقدار، اللازم له مقدار، ما يصح أن نبالغ. 4، ختم صوتها، صوتها صوت مين؟ حروف المد، بهمزة عند الوقف، هذا خطير، هذا خطير. وقد تجدونه عند بعض المشاهير لا يقلد في ذلك. لو كان فلان مشهور إذا بيقول وكان الله عليما حكيما، حكيما، هل سمعتم الهمزة؟ ما يصح. هل يقلد؟ لأنه مشهور لا يقلد، في هذه المسألة لا يقلد. انتبهت كيف؟ نعم. إذا غفورا كيف نقف عليها؟ غفورا، فإن وقفنا غفورا ما يصح. تعدلوا، إن قال القائل تعدلوا ختمها بهمزة، كيف تخرج الهمزة؟ بقفل الوترين الصوتيين، قفل الوترين. إذا قال تعدلوا لو لا تقفل الوترين يا أخي، خليهم بعيدين عن بعضهما. قولوا ورائي غفورا، غفورا، تعدلوا، تعدلوا، نسقي، نسقي، ولا نختمها بهمزة، يعني لا نقفل الوترين الصوتيين. 5، خلط صوتها بشيء من صوت الغنة، وهذا بيناه في جلسات أخرى عند أبرز الأخطاء عند نطق حروف الهجاء. مقارنة بين أنواع المدود الفرعية. ما معنى فرعية؟ يعني تزاد على حركتين، كل مد يزاد على حركتين شو بيسموه؟ فرعي. هنا نرى على اللوحة اللازم، الواجب، الجائز، شايفينهم اللي باللون الأحمر؟ اللازم، الواجب، الجائز. اللازم هو المد الذي أجمع القراء على أمرين، على مده وأجمعوا على مقداره، وهو المد اللازم الاصطلاحي. الواجب هو الذي أجمع القراء على مده، يعني ما حدا قصره، ولا واحد من القراء قصروا، لكن اختلفوا في مقداره. ناس رووا لنا 3 حركات، ناس 4، ناس 5، ناس 6، لكن ما في حدا قصره أبدا. هذا شو اسمه؟ واجب. بينما الجائز هو المد الذي اختلف القراء بين ايش وايش؟ مده وقصره. بعض القراء بيقولوا يا أيها، وبعضهم روى يا أيها حركتين، هذا شو اسمه؟ جائز.
هو المد الذي اختلف القراء بين مده وقصره، واختلفوا في مقداره، وهو المد المنفصل كما ذكرت منذ قليل، والصلة الكبرى. بعض القراء ما له أخلده، وبعضهم الآخر ما له أخلده. والمد العارض للسكون كمان حركتين أو 4 أو 6، ومد اللين. هذه الأربعة الأخيرة ما اسمها؟ مدود جائزة، أقوى المدود. طيب يا سيدي، هذا أقوى المدود، هذه قاعدة أفضل أن نذكرها مع بعض، أن نبدأ بها غدا وتكونوا نشيطين، ونأتي بها متتابعة وأن تستوعبوها. ستبنى هذه القاعدة على دروسنا السابقة إن شاء الله. نكتفي بهذا القدر ونقف عند أقوى المدود. هذا بحث يعني شيق الآتي، وهو من دقائق التجويد. لا تظن أنه من مشهور الأحكام، ليس من مشهور الأحكام، وإنما هو من دقائق التجويد. غدا إن شاء الله تعالى في 5:30 نتابع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.